وانا صغير كنت بكره النوم جدا، وبستغرب احلام الدعوات واحنا مغمضين، مع ان ممكن نقوم نلعب ولا نستغله في حاجه اهم. والعقده من النوم استمرت معايا لغايه دلوقتي، ولكن بشكل مختلف. حاليا اقدر اقول لك ان انا نومي بايظ. عشان كده خلينا نظبط الاضاءه على ما الانترو تشتغل، وهنتكلم مع بعض شويه. الفيديو ده هيكون طويل شويه، بس مليان معلومات مبنيه على دراسه. الساعه دلوقتي 5:30 الفجر، وانا مطبق من امبارح. ولكن قلت ان انا لازم اخد قرار واصلح نومي، ودي اول علاج للمشكله: القرار. بس السؤال هنا: انا ليه محتاج انام؟ خليني احكي لك على تجربه علميه تمت بالفعل على مجموعه من الاشخاص. قسموهم نصين: نص نام المده الطبيعيه، ونص ما نامش خالص. وبعد انتهاء مده التجربه عملوا اشعه رنين على مخهم. قبل ما اقول لك النتائج، خليني اقول لك ان اي معلومه بتعرفها عشان تحفظها وتفهمها لازم تعدي على جزء في مخك اسمه الهيبوكامبس. يعني بمعنى اصح الجزء ده مسؤول عن ترجمه المعلومات اللي بتجيلك وحفظها في مخك. المهم، في تجربتنا دي بعد ما شافوا الاشعه وقدروا يحددوا مقدرتهم على التعلم، لقوا المنظر اللي قدامك ده. المجموعه اللي نامت كويس كانت زي الفل عادي، لكن المجموعة التانية كانت أقل بنسبة 40%. طب سيبك من دي، قدروا يعملوا نوع أشعة تاني بيحدد مدى نشاط خلايا المخ، وتحديدا الهيبوكامبس اللي اتكلمنا عليها من شوية. لقوا المنظر المرعب اللي قدامك ده. المجموعة اللي نامت كويس كانت زي الفل عادي، لكن المجموعة التانية ما قدروش يستقبلوا أي إشارة من الهيبوكامبس. يعني باختصار، كأن مخك حصل له شت داون. وبصراحة مش عايز أقنعك بمشاكل قلة النوم، فخليني أحكي لك عنها باختصار. بيقلل المناعة وبيقلل التركيز، بيزود نسبة حدوث الكانسر، وبيزود نسبة الهزمات القلبية، وبيسرع الشيخوخة، وبيزود الاكتئاب. واختصارا في جملة جميلة قوي: the shorter you sleep the shorter you live. كل ما تنام أقل كل ما تعيش أقل. طيب تفتكر أنا محتاج أعمل إيه عشان أنظم نومي؟ خليني أحكي لك. أهم نصيحتين قالهم دكتور مات ووكر: regularity and cool، يعني النظام والبرودة. وهنا خلينا نركز على أول حاجة، وهي النظام. النظام إنك هتثبت ميعاد معين هتخش فيه السرير، وميعاد هتقوم فيه. وهنا هنتكلم عن كذا حاجة مهمة أوي. أولا هختار الميعاد بناء على إيه؟ وده يخليني أكلمك عن حاجة مهمة جدا اسمها circadian rhythm، أو الساعة البيولوجية. ودي حاجة ربنا سبحانه وتعالى خلقك بيها، بتخلي إن في وقت معين من اليوم هرموناتك وأعضائك بيشتغلوا بشكل كويس، ووقت تاني بيعطلوا خالص. يعني مثلا في هرمون اسمه الميلاتونين أو هرمون النوم، وده يا صديقي ما بيطلعش غير لما الدنيا تضلم على الساعة 9 10 بالليل كده. عشان كده حتى يفضل انك تنام والنور مقفول. ده غير ان في هرمونات تانية مهمة جدا زي هرمون النمو وهرمون الكورتيزون، بيزيد افرازهم في فترة الليل بس. طب لو نمت بالنهار، حظ اوفر بكرة، حاول تنام بدري. طب غير الهرمونات، خليني اقول لك ان في اجهزة كتيرة جدا في جسمك بتشتغل احسن في وقت الليل. زي مثلا الجهاز الهضمي اللي بيبدأ يمتص عناصر اكتر ويشتغل بشكل احسن اول ما بيخش عليك الليل. واتكلمنا عنه في نبذة سريعة في فيديو ازاي تستعيد شغفك، فلو ما شفتوش ارجع بص بصة سريعة عليه، وما تنساش تعمل سبسكرايب. طب في سؤال ممكن يجي في بالك: ان الحاجات دي عرفت منين ان الليل دخل؟ سبحان الله، لما بيطلع هرمون الميلاتونين او هرمون النوم بيبدا يبعت اشارات لكل اعضاء جسمك، من مخك لجهازك الهضمي للغدد، يقول لهم اصحوا يلا نشتغل. ولما يبدا يقل بيحصل العكس، ويبدا يشتغل النظام المسؤول عن الانتاجيه، اللي خليني اقول لك برضو ان ربنا خلقه ان يبدا يشتغل مع طلوع الشمس. وعشان كده سيدنا محمد عليه الصلاه والسلام قال: اللهم بارك لامتي في بكورها. يعني يا معلم، ده الوقت اللي جسمك بيشتغل فيه كويس جدا، حتى لو خدت ال8 ساعات بتوعك في اي وقت على مدار اليوم. طب ازاي اقدر احدد الفتره الذهبيه اللي محتاج انامها؟ لو قلنا ان الفجر بيبدا تقريبا الساعه 4:30، والعشاء تقريبا 9:30، فانت لو نمت من الساعه 10 لغايه الفجر هتكون خدت حوالي 6 ساعات وشويه. ولو احتجت على مدار اليوم ممكن تاخد لك ساعه او اتنين. بص، انا عارف ان هي صعبه والاستمراريه صعبه، بس فكر فيها: هل فعلا تستاهل؟ هل لو ظبطت نومي حياتي هتفرق؟ متهيألي هتلاقي اجابه السؤالين دول في اول الفيديو. خليني دلوقتي اجاوبك عن سؤال لاهم مشكله بتقابلنا: بحط راسي على المخده وما بعرفش انام ازاي؟ هنقسم الاجابه على السؤال ده ل3 عناوين رئيسيه: بيئه النوم، بتعمل ايه خلال يومك، واخر ساعه قبل النوم. اول حاجه وهي بيئه النوم، وهنا بنتكلم عن المكان اللي بتنام فيه. رقم 1: السرير للنوم بس. يعني حاول تخلي السرير ده حاجه مقدسه، ما ينفعش تقعد فيها على الموبايل او تاكل فيه. رقم 2: خلي المكان مهيأ للنوم، يعني يبقى مكان للاسترخاء، ما يبقاش فيه اضاءه عاليه او صوت عالي فجسمك يقدر يخش في حاله النوم. رقم 3: حاول تخلي المكان بارد سيكا، يعني لو ناوي تشتري مكيف نصيحتي خليه في اوضه النوم احسن من الصاله. الحاجه التانية معانا وهي مهمه جدا: بتعمل ايه خلال يومك. رقم 4: لازم تسيطر على الكافيين، لان كل ما بتزيد نسبه الكافيين وكمان بتقرب لميعاد نومك، ده بيخلي خلايا مخك تفضل نشطه وفي حاله هياج، بتمنع ان هي تخش في حاله الاسترخاء. فحاول تقلل الكافيين وتخلي اخر كوبايه قبل العصر. رقم 5: الرياضه، ودي يا صديقي علاج اي مشكله في الطب. مارس رياضه. والرياضه هنا مش معناها انك تنزل جيم او سباحه او اي حاجه تقيله، كفايه عليك نص ساعه مشي كل يوم، هتلاحظ فرق كبير جدا على مستوى صحتك وعلى جوده نومك. رقم 6: تجنب النبس الطويله. والنوم هي الغفوات اللي بناخدها وسط اليوم،
اللي المفروض بتكون تلت ساعة، وانا عارف انها بتطول مننا لساعة لاتنين. حاول تخليها بحد اقصى من 20 ل 30 دقيقة، ويا ريت تكون قبل العصر. ورقم 7، ما تاكلش متأخر، لانك حتى لو نمت فانت كده بتضر جسمك مش بتفيده. هيبدأ جسمك يخزن دهون وكوليسترول وضغط عالي ومشاكل كتيرة جدا انت في غنى عنها. فخلي اخر وجبة اقل حاجة قبل نومك من ساعتين ل3. واخيرا اخر ساعة قبل النوم، ودي اهم ساعة في يومك. رقم 8، اقفل موبايلك تماما. تجنب اي اضاءة مباشرة لعينك، لان دي بتقلل من افراز هرمونات النوم. مش بس كده، دي كمان بتضعف نظرك وبتضر مخك جدا. رقم 9، خد دش بارد، ودي النصيحة اللي اتكلمنا عليها في البداية. درجة حرارة جسمك لازم تكون اقل من المعتاد عشان يخش في النوم بسرعة وبجودة اعلى. رقم 10، صفي ذهنك. فكر في اللي حصل على مدار اليوم وتجنب الافكار السلبية والاوفر ثينكينج، لان مخك وانت نايم بين المعلومات كتيرة جدا من الذاكرة المؤقتة للذاكرة الدائمة. فعشان تتحكم في العملية دي وتفلترها، فكر في المهم بس عشان تنسى المش مهم. واخيرا اتنفس، وهنا بنتكلم عن تمارين التنفس، ودي حاجة مهمة جدا. خلينا نعملها مع بعض. خد شهيق وزفير. لو انت عملت كده من دقيقة لدقيقتين قبل ما تنام، صدقني مش هتلحق تكمل الدقيقتين وهتخش في 7 نومة. النهاردة وبعد مرور تقريبا شهر على تصوير اول جزء في الفيديو، كان معايا نفس الساعة دي وقتها، وكنت متأخر جدا وحالتي وحشة جدا. وقتها خدت قرار ان انا لازم اظبط نومي، وبعدها نجحت في ايام كتير ان انا انام بدري واصحى بدري. بس خليني اقول لك ان في ايام اكتر بكتير لا، الموضوع باظ مني تماما وبنام براحتي وبصحى متاخر وحالتي سيئه جدا. وقتها قعدت افكر مع نفسي، هل فعلا الموضوع يستحق كل التعب ده؟ خليني اقول لك الايام اللي انا عرفت فعلا انجح فيها وانام بدري واصحى بدري كانت فارقه معايا جدا. انت عندك حوالي من الساعه 5 او من الفجر لغايه الظهر يوم كامل انت مش حاسس بيه. ففعلا عن تجربه الموضوع يستحق، ولكن الموضوع صعب جدا. الموضوع مش مجرد ضغطة زرار هتخليك تنام بدري وتصحى بدري وتظبط يومك. لا، الموضوع محتاج اجتهاد والتزام ومثابرة. فكرة انك تستغنى عن حاجات كتير جدا زي خروجه مع اصحابك متأخر او سهرة او ايا كان، حاجة مش سهلة بس فعلا تستحق. فحاول تبدأ من النهاردة، وهتفشل بكرة وتفشل بعده وتجرب تاني، ما تيأسش. بس فعلا الموضوع يستاهل. وبالنسبة للنوم، هو مش مجرد موضوع واحد او حاجة تتلخص في فيديو. في كلام كتير جدا عن النوم، في كلام عن عدد ساعات النوم وجودة النوم. فلو عجبك الفيديو ده قول لي في التعليقات علشان اعمل فيديو تاني عن جودة النوم.